اكيد غادي تكوني شفتي بزاف ديال الطرق في المسمن، ولكن جربيه بطريقتي وغادي يعجبك بزاف، انا متاكدة. انا غادي نعجن بالعجانه، تقدري تعجني بيديك عادي. الفينو مع الفرص، حليب مجفف اختياري، السكر، الملحة، قبيصه ديال الخميره، وندلكو كلشي مزيان بالماء دافي. صافي العجينة هي مدلوكه، مباشرة نبدا نقسم فيها ونشكل كويرات، نديرهم في طبسيل، ندهنهم مزيان بالزيت ونخليهم يرتاحوا مزيان. غنستعمل شوية ديال الزيت ونبدا نطلق في العجينة ديالي ونورقها على قد ما قديت، تكون رقيقه بزاف وبشكل مربع. ناخذ شوية ديال الزبدة ندهنها، نرش الفينو ونبدا كنطوي. الطريقة ديال الطي هي المميزة في هذه الوصفة، فكنطوي حتى للنص كما كتشوفوا. وهنا كندهن شوية ديال الزبدة ونرش الفينو وكنطوي هاد جوج طبقات على بعضياتهم. نعاود ندير شوية ديال الزبدة والفينو ونطوي بهذا الشكل اللي كتشوفوا. بحال هكا كنحصل على جوج مسمنات في وحده بلا ما نبقى نطلق كل وحده بوحدها، وكيجي التوريق خطير. ملي كنسالي كنخليهم يرتاحوا مرة اخرى وعاد نبدا نطلق فيهم باش نطيب، ما نطلقهمش رقاق اكثر من القياس. هنا كنسخن المقله ديالي مزيان، ندير شوية ديال الزيت، نحط المسمنه، دوز ثواني ونعاود نقلبها من بعد ما نرشها بشوية ديال الزيت، ونبقى بحال هكا كندور فيها وكنقلبها حتى تنفخ ليا وطيب. ملي كطيب كنخليوهم فوق من شبكة حتى يبردوا، وبالصحه والراحة. كيجي رائع بزاف. جربيه على طريقتي وضروري تقراي الملاحظات اللي غادي نخلي لك لتحت.